عاطفية بعنوان لعيب أتاري. جاله الهوى غدار، أنا قلت أنا مالي، ما جال بحبيبي لي دار وفي مكان أنا مالي. وأنا أصلي وقت خبرة ومن زمان بلعب أتاري، وأتاري الخبرة مش عبرة والفهلوة مش في الأتاري. الحب يا صاحبي عمار، بس اما يكون اللي تحبه قلبه خالي، مش تروح تحب لي واحدة شايفة جمالها شيء خيالي، وحابة جابلك ودين وتالتهم ده كان واتخالي، وعاملة ان هي مفيش لا بعدها ولا قبلها جمال، وان الوصول لسموها شيء من اصول الخيال. وانا عيني علي ما حبيت في عمري الا هي، وعليها ضيعت انا مالي. طب يا قلبي وانا كان مالي احب واعشق وادوب وينشغل بالي، ما كنت عايش في حالي احسن لعيب فيفا واتاري. كنت امسك الدراع من دول وهاتك يا ترجيس على طول، دلوقتي تعال اتفرج عليا، لا اقدر اغلب زيزو ولا حتى فتحية. ضيعت مالي وانشغل بالي وهجرت كل الناس، لا عدت اشوف امي وابوه ولا اعرف فين عمي وفين خالي، وطول اليوم ماشي وراها او على الكافيه قاعد معاها. ما انا كنت فاكر اني لمكاني مالي. ما هو انت فاهم يعني ايه اني اكون لعيب اتاري؟ يعني التحكم في الامور، يعني انا اللي احكم واللعيب دايما يدور. وانا كنت فاكر اني معاها نفس الحكاية، اتاري البت طلعت حكاية، مالها بداية من نهاية ومدوباهم قبلي كتير. انا كنت فاكر نفسي وزير كاني فهيم راجل خطير، طلعت في نظرها حبة ورد يا دوب يطير. انا كنت فاكر اني فلك وهي شمسة مداري، بس انا لازم اخد بطاري، هبعد عنها واسيبها وقلبها ليا يجيبها، تبكي وتبوس الايادي والدمع في العين بادي. وانا اتدلع وانا اتمنع، مش اللي ظالم هو اللي بادي. وياك فاكر اني هرجع لها تاني، مطاطر راسي والظهري تاني، ده انا صعيدي ودي معالي وكرمت الصعيدي شي غالي، ما عادش ينفع اعيد معاها دي حاجة خلاص فوق احتمالي. هبعد بعيد ودمع داري، بس ده نجتني يعني. طب وان ما جاتش هلعب اتاري. دم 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 دم.